صباح الرباح، صباح التيسير، وصباح الرزق الكثير، صباح التفاؤل. اللهم صل على سيدنا محمد حبيب رسول الله. صباح هاد الطبيعة الزوينة وهاد الاجواء الزوينة، والحمد لله. واخا صبات هاد الشتيوه، صبحوا الناس كيسقيو، الحمد لله والشكر لله. واليوم جيتكم بوصفات رمضان، شي حاجة واعرة ما كدورش. هاد الوصفات والله ما تجربوا هاد الوصفة، واحد البنه فيها ما كدورش. هانتوما كتقبطوا 200 غرام ديال الشعرية ديال السفه، شفتوها، 200 غرام ديال الكفتة متبله، بصله كبيرة او جوج بصلات كبار، معلقه ديال الزبدة كبيرة، شوية الملح والبزار، كاس ديال الزيت. المقادير: اول حاجة كندير الماء كيغلى، كنزيد واحد شوية معلقه ديال الزيت. علاش؟ هاد الزويته هي غادي تبنن لينا وتحبس ديك الشعرية باش ما تتلاصقش. كندير قريصه ديال الملح وكنهبط الشعيريه ديالنا، ياك؟ ملي كنهبطها كاملها.